السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ اکثر لوگوں کے اندر جادو جو ہے وہ پیشاب کے اوپر کیا جاتا ہے، پخانے کے اوپر کیا جاتا ہے کہ ان کو یہ جادو کر کے کھلایا جاتا ہے، پلایا جاتا ہے، اور یہ جادو ان کے معدے کے اندر، آنتوں کے اندر، ان کے گردوں کے اندر، ان کے مثانے کے اندر جا کر بیٹھ جاتا ہے، جس سے وہاں پر وہ بیماریاں پیدا کر دیتا ہے، تکلیف پیدا کر دیتا ہے۔ اکثر لوگ علاج کرواتے رہتے ہیں، ٹیسٹ کرواتے رہتے ہیں، ان کے ٹیسٹ جو ہوتے ہیں کبھی غلط آ جاتے ہیں، کبھی ٹھیک آ جاتے ہیں، اور جب وہ میڈیسن کھاتے ہیں، دوائی لیتے ہیں تو ان کو کوئی ریلیف نہیں ملتا، افاقہ نہیں ہوتا۔ کبھی تو پیشاب کی وجہ سے تکلیف ہو جاتی ہے، درد ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور کبھی پخانہ کی وجہ سے ان کو تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے، درد ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور کبھی معدے کے اندر شدید قسم کا ان کو درد ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کو ریلیف نہیں ملتا۔ دوستو، یہ ان کو جادو کھلایا گیا ہوتا ہے۔ اس کو ختم کرنے کے لیے میں آج آپ کو ایک بہت ہی قیمتی عمل بتاؤں گا، اور میں تلاوت کر کے اس کی آپ کو دے بھی دوں گا۔ اگر آپ خود نہیں پڑھ سکتے، آپ کا تلفظ صحیح نہیں ہے، ادائیگی صحیح نہیں ہے، تو آپ اس کو سن لیں۔ دوستو، پوری ویڈیو دیکھیں، آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔ میں ہوں ڈاکٹر حافظ عبدالستار، آپ دیکھ رہے ہیں رقیہ قرآن ڈاکٹر حافظ۔ آج کا جو میرا موضوع ہے وہ ہے پیشاب کا جادو، سٹامک میں گیس اور درد رہنے کا علاج۔ دوستو، جب کوئی چیز کھلائی جاتی ہے، پلائی جاتی ہے، تو وہ معدے کے اندر جا کے، آنتوں کے اندر جا کے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیتی ہے۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز میٹھی، کوئی پانی پر دم کر کے، دودھ پر دم کر کے، یا شربت پر دم کر کے، بوتل وغیرہ پر دم کر کے، جس کو آپ رغبت سے استعمال کرتے ہیں وہ آپ کو پلا دی جاتی ہے، کھلا دی جاتی ہے۔ اور بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آٹے کے اوپر دم کیا جاتا ہے، سوجی کے اوپر کیا جاتا ہے، میدے کے اوپر کیا جاتا ہے، چینی کے اوپر کیا جاتا ہے، گڑ شکر کے اوپر کر دیا جاتا ہے۔ یعنی جو گھر کے اندر چیزیں استعمال ہوتی ہیں وہ سبھی کھاتی ہیں، لیکن یہ جس کے لیے جادو کیا جاتا ہے اس کے اوپر ہی یہ اثر انداز ہوتا ہے، اس کو ہی یہ متاثر کرتا ہے۔ اور بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ یہی جادو دم کر کے اس کے ذریعے سے اس جنات جو ہیں وہ آپ کے معدے کے اندر اتار دیے جاتے ہیں، آنتوں کے اندر اتار دیے جاتے ہیں، مثانے میں، گردوں میں بٹھا دیے جاتے ہیں۔ وہاں پر یہ مختلف قسم کی اور خطرناک قسم کی بیماریاں پیدا کر دیتے ہیں، اور آپ دھکے کھاتے رہتے ہیں، سال ہر سال میڈیسن کھاتے ہیں، لیکن آپ کو ریلیف نہیں ملتا۔ آج میں آپ کو جو عمل بتانے والا ہوں وہ بہت ہی اہم ہے۔ اس کے لیے آپ کو یہ عمل کر لینا چاہیے اور آپ کو انشاءاللہ ریلیف مل جائے گا۔ یہ آپ خود بھی عمل کر سکتے ہیں کہ سورۃ الفاتحہ جو ہے وہ آپ نے 7 دفعہ پڑھنی ہے، اور آیت الکرسی بھی آپ نے 7 دفعہ پڑھنی ہے، سورۃ الناس اور سورۃ فلق جو ہے وہ بھی آپ نے 7 دفعہ پڑھنی ہے، اور سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 81 جو ہے وہ آپ نے 70 دفعہ پڑھنی ہے۔ اول آخر درود شریف آپ نے 3 دفعہ پڑھنا ہے۔ دوستو، اگر آپ یہ خود نہیں کر سکتے، کسی دوست سے، کسی محلے میں سے، کسی رشتہ دار میں سے جو کوئی بچہ حافظ ہو، اس سے یہ پڑھا کر آپ پانی کے اوپر دم کر لیں، اور وہ پانی جو ہے وہ آپ نے آٹا گوندتے وقت استعمال کرنا ہے، چائے بناتے وقت، شربت بناتے وقت، کافی بناتے وقت، جو بھی چیز آپ نے کھانی پینی ہے اس کے اندر اس کو ڈالنا ہے، تاکہ وہ جو ہے آپ کے وہاں پر اثرات ہیں، وہاں پر ٹھہرے ہوئے جنات ہیں یا جادو کے اثرات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اور یہ وہاں پر اللہ کی ذات اس کلام کی برکت سے آپ کو وہاں پر برکت عطا کر کے آپ کو شفا یاب کر دے گی۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد